شغله اليوم نور صبري مسويها من خاطره، والله ما يدري انك جاينا ولا يعرف انك بتجينا. هي طريقه الصدفة حقيقة. اي والله. يعني فالمهم راوي الناس. هو التيشيرت اللي لعب به منتخب العراق في كاس العالم 86. اي نعم. واللي سجل به الكابتن احمد راضي الهدف الوحيد نفسه؟ للعراق في نفسه؟ كأس نفسه؟ العالم. يعني هو يعني خلينا نقول تيشيرت تقريبي او بالضبط اي نفسه. مثله، تدري بسبب الحقوق والشركات. أيوة. بس عموما الشركة الخاصة هي بروستور، هي اللي سوت التيشيرت هذا الخاص. حتى كابتن ناظم شاكر هو ارتداه في بطوله كاس العالم نفس هذا التيشيرت اللي سجلوه فيه. طبعا هديه لاعضاء المجلس وهديه مع بابا. ما علي ما علي، هاك يبا حبيبي عشان ابوك كل شيء يهون. روح حبيبي روح. مشيت ابوه. اتشكر منك عمو، اتشكر. خالد مشيت ابوه والله. بعدين ان شاء الله كابتن. تعال فيصل، تعال تعال يبا، تعال تعال تستاهل تستاهل. زين. نعتذر عمو. ها؟ نعتذر. تستاهل تستاهل، خلينا نشوف مع بعض. الله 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 الله، نفس التيشيرت يعني. اي نعم. اي. ضد بلجيكا لعبنا في ها؟ التيشيرت ضد بلجيكا. اي. بال 86 كأس العالم، هو يسموه كأس عالم مارادونا، بس يعني هو الكأس العالم الوحيد اللي العراق صعد فيه. أتمنى والله، واحدة من أحلام بابا كانت إنه العراق يصعد مرة ثانية لكأس العالم، أتمنى تصير بال 26. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله.